السلام عليكم الاخوان، بونسوار اتوس، مرحبا بكم كاملين توجور مع جروب اون لي كينتي. دونك جينا كما صارت العاده باش تشوفوا كينتي تاع غدا ماردي لو 4 ماي 2021 اللي غيكون مع 12 قلق صمايم توقيت مغربي. غينيون ان كورس ان في شونتي. دونك قبل ما نبداو الكينتي ديالنا تاع غدا ندويو على ديال اليوم. كينتي بقى في اليوتيوب، دونك كان زوج نو باردون، يمكن لينا نعوضوه ب 13 اللي بقى مع 14 تما. 14 راه كان ميؤوس منه. دونك بالنسبه للجروب نتاعي كان عندنا الكينتي في 7 طوال، ولكن كينتي ماشي ديال تلعب طويل، راكم شفتوا الخلاص كي داير، يعني ما خلاص ما والو. كينتي فافوري لعبنا فيه شي حاجه قليله وصافي. دونك اللي شد شي حاجه في هاد الكينتي بصحته وهانئا له، مالغري في الجروب ديالي كاين اللي لعب دوك 7 طوال وشادينو، وكاين اللي ما لعبهمش وما شد والو. دونك ماشي شي حاجه اللي كثيره كما قلنا. كينتي كان فافوري وعقنا به. بالنسبه اللي لعبوا القليل لعبنا لهم على الخلاص وصافي، مبغيناش نلعبوا لهم كلشي فافوري. هادشي اللي كاين. دونك اون كومونس نوتر كينتي دو دومان. البلا راه كيخلصهم مزيان avec le numéro 1 c'est Bartin. Donc l'entraîneur Watel, le driver des Landes, 4e, 6e, 3e, premier, 2e, 3e في لا ميوزيك نتاعو. دونك هاد العود ما عندوش 3000 متر، غدا غادي يدير 3000 متر مالغري كي داير 2400، مي ان بون شوفال في تو لي ديستانس اي تو لي تيران. بالنسبه لي هاد العود غادي ناخدو لكم ك اوتسايدر. بالنسبه ل 60 كيلو نتاع الثقل راه ديجا دايره، ما عندوش مشكل فيها. Donc pour moi c'est un outsider. Et on continue avec le numéro 2, c'est Harmi Sien. Donc l'entraîneur Grafar, le driver PC Bodo. Donc 5 la corde 5 عنده غدا كيبقى اونغر دو 4 ans. Deuxième, troisième, cinquième, premier, deuxième في لا ميزيك نتاعو. بالنسبه لي هاد العود دي بارطون خاسر مع ماكس لافريبول هز عليه الثقل. Donc 8 partants, 9 partants, 6 partants. Donc premier handicap نتاعو وغدا غيمشي متقل على ماكس لافريبول اللي كيضربو، يعني هز عليه هو 2 كيلو ونص ديال الثقل. بوغ موا غناخدو لكم في اتونسيون وصافي على حساب لونطرينور ديالو. Et on continue avec le numéro 3, c'est Checkpoint Charlie. Donc مالغري عنده لاكورد ساس مكتف في لاكورد، مي راه 3000 متر يقدر يخرجو باسكي. كيبقى اونغار دو سيزون. لونترينور روفيس، لو درايفر باسكي، 9ème دوزيام 3ème 5ème 3ème 4ème. بور موا هاد العود فافوري، c'est un favori, le numéro 3. Et on continue avec le numéro 4, c'est Magical Force. دونك هاد العود كتبقى عليه واحد علامات او عوده كتبقى عليها علامات استفهام كبيره. في ميلا دو 7 لاكورد 2. لونترينور واتل لو ميم اونترينور ديال ال1. لو درايفر تيو باشيلو، 6ème بروميي 4ème في لا ميوزيك نتاعها. خاسره مع بيلا غيفا 60 كيلو نتاع الثقل، غدا ناقصين عليها كيلو ونص ديال الثقل. دونك رابحه مجموعه نتاع الخيول. بالنسبه ليا هاد لو نيميرو 4 غناخدو لكم كطوكار وما غاديش نخليه في خطره. Et on continue avec le numéro 5, c'est Gorel. Donc la corde 8, l'entraîneur Léon, le driver Maxime Guillon. La corde 8 عنده 4ème 6ème 3ème 8ème et 2ème premier. Pour moi le numéro 5 غادي ناخدو لكم ك favori, c'est un favori. Et on continue avec le numéro 6, c'est Tennis Song. L'entraîneur Chayon Mel, le driver Shot Mel. La corde 12, mal de saison 57 كيلوغرام ونص نتاع الثقل. بور موا هاد العود من بعد دخل دار 8ème، يعني مازال خصو كورسه واحده اخرى باش يرجع لا فورم ديالو صراحه. دونك سي مور. Et on continue avec le numéro 7, c'est Max Lafré Paul. Donc l'entraîneur Rob
تكوليت لو درايفر كرات 6 لاكورد 14 اونغار دو 9 بروميي سيزيام بروميي كاتريام في لا ميزيك نتاعو. دونك الكورسه الاخرى نتاعو راه ربح ضرب هارميسيان اللي كنظن هو الجوج. اللي قبل منا مشى مع الكاتيجوري ديال البير وبيلاغوفا كان دار سيزيام وكان فافوري ب57 كيلوغرام تاع الثقل، خلاوه بالميم بوا نتاعو اللي مشى فيه، مي مشى في تيران اللي هو ثقيل 5 كلود. غدا كاين اختلاف اللي هو شونتي. دونك بور موا هاد لو نيميرو 7 غناخدو لكم كا اوتسايدر مالغري شارف عنده 9 سنين. Et on continue avec le numéro 8, c'est Bella Riva. Donc في الكينتي الاخر نتاعها راه كانت دار دوزيام نيت مع ماكس لافريبول و ربعتو. مي التيران كان 5 كلود شونتي راه ما عندهاش مشكل، ولكن هادي في بيست صاب فيبري. دونك بور موا هاد لو نيميرو 8 غناخدو لكم ك outsider. Donc le numéro 8 c'est un outsider. Et on continue avec le numéro 9, c'est Saint-Nicolas. Donc عنده la corde 1, l'entraîneur Colin, le driver Claudic, on garde 6 ans, 5e, 7e, 2e, 1er, 2e في la musique نتاعو. دونك كان مشى معاهم في نفس الكينتي دار 5 57 كيلوغرام تاع الثقل في 5 كلود. غدا ناقصين ليه كيلوغرام غيمشيها ب56. هنا في الشونتي دار 7 توجور شونتي عنده واحد دوزيام وديجا رابح شيك بوان شارلي. مي هاد لي كورس كلهم في البيست صاب الفيبري صوف هاديك لا كورس ديال 5 كلود اللي دار فيها 5 و شونجمون جوكي عنده. دونك بور موا هاد العود ماشي شي عود اللي صحيح، مي ما نقتلوش في خطره وغنحطو لكم في اتونسيون. دونك لو نيميرو 9 سي بور اتونسيون. Et on continue avec le numéro 10, c'est Albert. L'entraîneur fracasse, le driver Grégory Benoît. Donc la corde 11 mal de 5 ans. Premier, 5e, 2e et 4e في la musique نتاعو من بعد لا رونطري. هو اللي كان ربح الكورسه الاخرى، مي كان غادي ب 53 كيلوغرام ونص نتاع الثقل، يعني في 3000 متر. مي التيران كان مختلف اللي هو 5 كلود في الكورد غوش. غدا عندنا الكورد ادروا، يعني العكس ديال هاد لاكورد اللي دازت. دونك هاد البير هنا في شونتي صاب الفيبري كنشوفو توجور كيدير 5. هنا مسافة طويلة راه دار واحد دوزيام ديال 3200 3400 كذلك 2400 كذلك. دونك عاود مولف كي بلاصي وتوجور كي بلاصي و لاكورد 11 عنده غدا لي هي مرتاحة. دونك بور موا غادي ناخدو لكم انا كفافوري، سي ان فافوري، يعني راه داير لاكورد ادروا مالغري هاديك لاكورد غوش راه داير شونتي راه لاكورد ادروا، يعني واخا صاب الفيبري راه كيدير صاب الفيبري وكيدير حتى الرمله. دونك من بعد ما خدينا الديسكا فافوري اون كونتيني افيك لو نيميرو 11 سي ال لوهويو. دونك لا كورد 6 اون غارد 5 55 كيلوغرام ونص نتاع الثقل. لونترينور مونيير، لو درايفر دي ميرو 13 برومي 3 8 اي 14 في لا ميوزيك نتاعو. دونك بالنسبه لي هاد العود كيبقى خاسر مع غوريل ورباتو. هنا ديجا ربح اربيل مي في صاب الفيبري 2700 توجور. هنا صاب الفيبري راه كيبلاصي. غدا عندنا الغازون، هنا كورسه وحده اللي حصلت عليها في الغازون دار فيها 13. دونك بور موا غدا نقتلو سي مور. اي اون كونتيني افيك لو نيميرو 12 سي Reventador, le driver Swire Merm, le jockey, l'entraîneur Swire Merm. Donc le jockey Pierre Bazer, mal de 4 ans, la corde 13, premier, 4e, 7e, 5e, 7e, premier في la musique نتاعو. دونك بالنسبه لي هاد العود 5 كلود 2400 راه ربح فيها، خسر من الماجيكال فاتي في
2500 متر اريكلامي. دونك هاد العود في اريكلامي وما كيزطاتش. غدا جاي لواحد الكينتي لي شويه قاصح عليه سي مور. Et on continue notre quintet avec le numéro 13, c'est risque à 7. L'entraîneur Greu, le driver Chemno, la corde 10 عنده غدا. On garde 4 ans. Donc هنا دي بي هادي خرج على لا لين كتسمى. Donc 5e 3e 13e premier. Pour moi هاد العود هنا 10 بارطون 9 بارطون 8 بارطون 16 بارطون مع البير راه خسر. دونك عاود كيبقى نقدر نقتلو ونخليه بعيد، يعني ناقص عاود ناقص مشكل. مالغري الا بان لكم نتوما شي حاجه راه البلا هذا زيدوها ولعبوها. اي اون كونتيني افيك لو نيميرو 14 سي ساريندام. دونك واحد العود اللي راه هو معروف. اون غار دو 7 مالغري لا كورد 15 راه خفيف في البوا 54 كيلوغرام ونص نتاع الثقل. دونك عنده لونترينور باربيرو، لو درايفر جورنياك، 4 6 7 8 3 في لا ميوزيك نتاعو. 3200 متر اريكلامي. هنا 7 بارطون، هنا 9 بارطون، هنا 18 بارطون بقى خاسر مع غوريل. دونك رابح البير ورابح بيلاغيفا في لونشون. بور موا هاد لو نيميرو 14 نقدر ناخدو لكم في اتونسيون و ما نقتلوش في خطره. اي غندير ليه واحد الشونجمون حتى الاخر ندوي عليه. دونك اون كونتيني نوتر انتي افيك لو نيميرو 15 لي تيت ستورم. لونترينور مونفور، لو درايفر هاردوين، لا كورد 9 54 كيلوغرام نتاع الثقل. دونك اون غار دو 7 7 8 3 برومي في لا ميوزيك نتاعو. بالنسبه لي هاد العود كيبقى تحت كرس شيك بوين شارلي كيضربو 62 كيلوغرام نتاع الثقل، وتحت كرس ماكس لافريبور و بيلارو ريفا البيرو رباسو. دونك غوريل تا هو غالبو. pour moi c'est mort. Et on continue terminer notre quintet avec le numéro 16, c'est Skinariste. Donc femelle de 4 ans, l'entraîneur Graal جايبه هادي ما عادش بحال بال. دونك عنده عودة غتمشي في لاكورد 7. لو درايفر ايون ميل، 3 برومي اريتي في الهاي ثم اريتي في الهاي. 2400 متر في الصابل فيبري راه دار 3 59 كيلوغرام نتاع الثقل. 17 بارطون. هنا 8 بارطون بيست صابل فيبري 2. هنا 9 بارطون اي 15 بارطون توجور في الصابل فيبري. بور موا هاد العودة تقدر تكون طوكارة وغناخدها لكم كطوكار. لو نيميرو 16 كطوكار. هاد الكاطو صراحة غادي نقتلو لكم باش ما نقويش عليكم العودة. دونك 14 قلنا غادي نرجعو ليه باش نقتلوه. 16 غادي ناخدو لكم كطوكارة، ماشي ستوكار اللي تعولو عليه، مي صراحة ما تقدرش تجي وتقتل عودة عندها 4 سنين. بوسيبل تكون هي مفاجآت اللقاء. دونك هكا غنكونو ختمنا الكينتي ديالنا ب8 نوامر بين فافوري اوتسايدر طوكار و3 في اتونسيون. دونك عاودة اللي تخسر عليهم 12 درهم. وغادي نقول لكم بون شونس على الاخوان والله يعاونكم. كان معكم جروب اون لي كينتي، ما تنساوش تبارطاجيو مع صحابكم. اللي باقي ما تابوني كليكي على لا توش ابوني وفعل الجرس. وكنتمنى كلشي يقدر يتخلص معايا غدا. الله يعاونكم الاخوان.